السلام البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ واش اخباركم؟ دابا البنات بغيت نوريكم اليوم الطريقه ديال الحامض المصير. غيضرب لكم البنات عام عامين حتى 3 سنين، شحال ما بغيتي حتى كتساليه. البنات غادي نوريكم دابا الطريقه. نوريكم. هذا عندي ضارب عام، هذا المصير هكا ضارب عام بلا ثلاجه بلا والو. شفتي كيفاش داير؟ هانتي شفتي البنات كيمعسل. هذا دابا تيليق كاع جميع الاكلات اللي بغيتي ديري فيهم الحامض. شفتي؟ وهذا الماء ديالو حتى هو كيدار في الدجاج، كديري في اي حاجه بغيتي. شتي؟ ديري في لاصوص، ديري في اي حاجه. شتي؟ هي كتنقيه بحال هكا وكديري في اي حاجه بغيتي. شفتي كيفاش كيكون؟ انا دابا غنوريكم الطريقه باش يصدق لكم مزيان، ما يخسر ما حتى شي حاجه. دابا غنديروا هاد الملحه هادي، ها هي. شفتيها كيفاش دايره؟ شفتوا البنات؟ انا نقربها لكم مزيان. شفتي هاد الملحه تتكون ماشي رقيقه بحال الطحين وما كتكونش غليظه خشينه، لان الا كانت غليظه ما كتذوبش لينا بالزربه، وديك الغليظه كتدير ما تتعطيكش، تتكون مالحه بزاف، تتعمري بها تتجي مالحه بزاف. والحامض دابا كنستيو بحال دابا مثلا عندي انا هذه خاصره غنحيدها. هذه انا باش يصدق لك مزيان، هذه فيها هاد شويه الخضر تنحيدها. كنستعملوا من الدجاج ولا شي حاجه عطا الله علاش تستعمليهم. بحال دابا مثلا هذه هي صفرة كامله وفيها واحد شويه واحد ضريبه الخضر، ماشي مشكل نديروها. مثلا بحال هكا البنات، الا بغيتي تمشي تقدي الحامض سميتو، الا بغيتي تقدي الحامض المصير خاصك تستي. انا دابا مقدي ليا راجلي داكشي باش جاوني هكا دايرين. تستي بحال هكا يكون هكا. شتي البنات؟ هي تصايبيه كيلو راه غيصدق ليك. وانا غندير في هذه القرعه. الا لقيتي القرعه ديال الدجاج راه حسن، القرعه ديال الدجاج تتكون صحيه. انا ما لقيتش ديال الدجاج بغيت ندير هذه ديال البلاستيك، مع عندي الحامض شويه كتير. غنوريكم كيفاش غنديروا ليه. دابا هذه هي الحامضه، غادي تاخدي هكا ها هي، تتخلي فيها واحد شويه. شتي شحال خلينا من هنا؟ هذا تنهضر انا بالنسبه للمبتدئات، اما العيالات تبارك الله اللي كيعرفوا مزيان هذاك الشيء تيكونوا حافظينه. شفتي البنات؟ هكا ما كتنقي ليها لا علف لا والو، وكتخدمي هكا بايديك، ديري هكا. تتهزي تتعمري. شتي؟ ما تخافيش راه من الملح، لان المصير تيكون مالح. ولا ما كتاكليش الملحه غادي ملي تبداي تنصبي به تديري ما تديريش الملحه اولا تتغسليه. شفتيها كيفاش دايره؟ هكا عاد تحطيها في القرعه بحال هكا لتحت. دابا البنات انا ملي كنبغي نخدم بوحدي كنشدهم كاملين كنضربهم. عاد كنبدا دابا الحامض راه مغسول، كتجيبيه كتغسليه مزيان بشي شيء. الا عندك شي شيطه اولا شي حلفه كتغسليه مزيان، ديري تعقمي واحد شويه، تديري في واحد البانيو ديري ليه واحد شويه الخل اولا تعصري حامضه وسطهم. الا ما عندكيش الخل تعصري حامضه وسطهم صافي تبداي تخدمي. هانتي شفتي؟ من حد كي تعمري في الحامض وكتحطي وانتي كتورقي. ودابا البنات انا عمرت القرعه. شفتي كيفاش عمرتها؟ باقي ليا شي بليصات. ها كيفاش كديري هكا تهبطي الحامض، ومني غادي دوزي دابا غتخليها هكا وغادي تسدي القرعه. غتسديها وغتخليه واحد السيمانه، وغتجي تطلعي عليه. الا لقيتيه هبط غتوركي عليه شويه وتعاودي تزيدي فيه واحد 2 ولا 3 على حسب، اولا خليه ما بقيتيش بتزيدي عليه غتخليه هكاك واحد الشهر غادي يكون موجود. شهر حتى 15 يوم. كاين اللي كيتبدي كاع الا بغيتي تستعمليه 15 يوم وتبداي فيه تتلقاي لا كان 15 يوم كتلقاي اللون ديالو باقي صفر، وملي كيطول كيولي اللون ديالو بني. اما داك البنات داك الحامض اللي كيتباع في الزنقه كنستعملوه ملي كنحتاجو ليه تنمشيو نجيبوه من الزنقه
تيكون صفار كديري به الديكورات وسميتو راه مصايب الصودا ما صحيش. صافي حنا دابا في هذه القرعه ساليناها. دابا ملي غادي ندير ما غادي نكمل ان شاء الله الفيديو حتى نوريكم تدوز واحد السيمانه ان شاء الله، وغادي نوريكم شحال ولا فيها ديال الماء. هانتوما دابا راه ما فيها والو، غادي نوريكم كيفاش دايره ان شاء الله، ونتلاقاو دابا السيمانه اللي بقى العمر. السلام البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنىكم تكونوا لاباس. دابا البنات من دابا دازت سيمانه دابا على هذا الحامض اللي كنا صايبنا. ها هو شفتي شحال ديال الماء فيه، طلق الماء. دابا غتاخدي دابا هادي مع دابا الملحه بقات لتحت، غادي ديري ليها هكا وغتخليها واحد شويه حتى تهبط الملحه، ولا تبقاي تتحركيها حتى تهبط لك الملحه ياك. وغتقبتي دابا هادي غتحلي بحال هكا. شفتي هاد الفوقاني راه ناشف، وها هو الماء شتي تا اللي نضرب ليه. هبطي الكاميرا، شفتي الماء تا اللي وصل. غتوصلي غادي ديري ليه، غتاخدي شي حاجه اللي كتدخل لك في القرعه ديالك ولا في السطل، وغادي ديري ليه بحال هكا بحال هكا، وغادي توركي. هانتي شفتي الماء كيفاش كيطلع حتى تيهبط مزيان داك الحامض، وكتحيدي داك التويشيه اللي درتي، وغادي مازال تزيدي الحامض هنا، تزيدي حامضه هنا وتزيدي حامضه هنايا. صافي وها العمليه كملات، وكتخليه حتى يطيب. دابا نيت راه يمكن لك طيبي به، شفتيه كيفاش داير؟ ها شفتي كي كيرطب، تقدر طيبي به. دابا تيجي غزال، تتجي دابا ما بين المصير وما بين الحامض عادي، تجي لوغو ديالو عاطي واحد لوغو اخر. ها نتوما شفتيو البنات؟ ايوا بالصحه والراحه البنات، نتمنىكم تجربوا ويصدق ليكم. راه هذا هو الحامض المصير اللي كيصدق. ودابا بعد ما زدنا فيه دابا دوك الحامضات، زدت فيه انا دوك الحامضات اللي خاصيني. شفتي دابا؟ شفتي الماء؟ شفتي الماء ديالو؟ هذا راه هي الماء ديالو طلقوا. شفتي شحال تاع الماء؟ الا ما كانش عليه الماء بحال هكا البنات راه يخسر لكم. ودابا ما عندي انا القرعه ما رايماش بزاف، غادي ندير ليه هكا السلوفه. دابا هذا غادي تسديه صافي، غادي تسديه دابا حتى يطيب، اولا لا بغيتي تهزي منه شويه تبداي تطيبي به. دابا هاد الحامضه شفتها كيفاش طالعه هنا، شتي طالعه الفوق. غادي غير نورك بالغطا وغادي يطلع الماء، صافي طلع الماء الفوق. ايوا الصحه والراحه البنات. هانتوما شفتوا دابا هاد الحامض ان شاء الله غينجح لكم 100%. هذا ما غيتصوف، ما غادي يخسر، ما غيغمل، ما حتى شي حاجه.